الارتباط غادي يسلب منك الحرية ديالك. So اليوم غندويو على الزواج. بصح كيشوفوه شي ناس ولا شي فلاسفة ولا شي كيشوفوه عبوديه، كيشوفوا انك غتبقى تابع واحد ال système، واحد العيشه، واحد النمط، واحد الروتين، باش يلاه تسمى انك درتي وطفرتي في هذه الحياه. يا صديقي، الارتباط بهذه الطريقه وبهاد اللعيبات اللي كاينين دابا حاليا ارتباط مرضي ولا لا؟ ارتباط مرضي. الراجل كيولي مسلوب، البيطه هو مسلوب. ولا كندوي على الماط الحر، منهم الفا، منهم ال sigma، surtout ال sigma وكذا. ما هادشي كيجي هراء، كيجي خرا في خرا. تتزاوجون بغية ماذا؟ شنو زدتو البشرية زعما؟ كل واحد كيخلي نسخه منه. ترى شوف، ترى فكرة التزاوج خداوها concept، فهمتي؟ الزواج concept، علاش؟ باش يزيد النسل البشري، فهمتي ال plan؟ داكشي انت كونك رجل، كونك عاقل، كت analyser وكتحل وكتشوفو مسلكش لك وما صالحش لك بتاتا، ومن بعد منه عاطي مسافة الامان. كتجيهم bizarre، ولكن انت كيجيك داكشي هو normal، حيت normal طوال. كيقول لك لا، راه ما يمكنش، راه خص ذكر وخاص انثى، راه ال plus وال moins. هادشي ال plus وال moins والضرب الضو اللي غيزعزعك après هاد ال plus وال moins اللي غتدخل ليها بصح، فهمتيني؟ هي الخاريه، هي ما عندها في الحزام، وانت كتبغي تثبت زعما راسك انك قاد المسؤوليه. والله اخويا تا باش تطلع البار وصافي، وبغيتي تكبر المارش على راسك في هاد الحياة. اما الحياة بهاد العيشة اللي فيها اصلا مرمجه وفيها بلانات ووعي مغلوط تبارطاجا منذ الصغر، وانت كتحارب من اجل البقاء والقوت ديالك، تزيدك عبء ديال الناس اخرين، تولي زعما انت اللي خصك توفر لهم الغذاء والمؤونه والمازوت وكذا. هو vraiment واحد ما عنده ما يدار في الحياه، واحد ما باغي يشقى بزاف، باغي يشقى، فهمتي؟ هادي هي الحاجة اللي كاينه دابا. العالم بلوبيلا هادشي كتلقاه. شوف، ملي تكون واقف stop ولا واقف وسط شي l'embouteillage ديال بصح، نقول هاد القوم، هاد العالم علاش كيجري دابا؟ علاش كي klaxonner؟ وشي باغي يزيد، علاش؟ راه كتلقاه ما كيجري. اقسم لك بالله كنبانو من الفوق، شي كنت تشوفو تفيزي من الفوق، كتلقانا بحال النمل ولا شي لعيب ها كنجري. شو كيما كيدير النمل كنديرو حتى حنايا. النمل تا هو راه كيبقى يجري يجري وغادي وتالفها بك، قلب على شي لعيبه، شي قوت شي اطار الزاد، داكشي كيدير بشر تا باش يبقى عايش وحي يقتات، واخا عارف راسو غيموت. كيقول لك المهم كاين مستقبل ودي علاش ترجع؟ انت فين زبر ما غترجع؟ فين رجوع الى الله عز وجل؟ فين راجع؟ هادي المقصد ديال علاش ترجع؟ انت فين غترجع؟ دخلنا عليك بالله، واش كاين هاد المقولة كتفيزي فيها دير علاش ترجع؟ واش كاين شي عاقل غيقول لك دير علاش ترجع؟ زعما في داك ال finish ديالك تعيش بعدا quand même، تعيش مرتاح، ما تبقاش تلقى راسك 70 عام، 80 عام، 60 عام باقي كتمشي كتضرب السرويه عند شي واحد. اقوى حاجة تكبر في l'âge وباقي خدام عند شي واحد باش تعرف. So الحرية المالية ما كايناش، ما قراوهاش لك. داكشي علاش انت خصك تخارى مع راسك وتضمن القوت ديالك راسك، انت مع راسك بوحدك، واكتفاء ذاتي مع راسك. ناس اخرين هاي تخر، شكون اللي جا، شكون اللي غيمشي، ما لا دخل لك به. Une fois عندك حرية فكرية خصها تحول اوتوماتيك من حرية ماليه، فهمتي ال plan؟ ال business احسن حاجة تكون boss ديال راسك، وتكون انت هو ال patron ديال راسك، وتكون انت هو كتجيري كلشي، فهمتي ال plan؟ حتى حد ما غيطبق عليك، وكتكون انت عارف داكشي شحال اللي كاين في العالم المادي وهادشي اللي كاين الخدامي en général كنت عارف كيفاش دايرين. كاينه واحد الراسمالية متوحشه كتنزل على زبر امك من الفوق، فهمتيني؟ وكيجي فيها اصغر واحد، فهمتيني، في الشركة ولا شي واحد اللي باقي، فهمتي؟ صافي، وكتبقى غادا شي فوق شي التراتبيه، وهذا مع هذا ومع هذا ومع هذا وغادا، فهمتي ال plan؟ So هادشي من قديم العصير. داكشي علاش راه مول الشي راه كيدخل في الكاش، انت راه انت حاضي شي حوايج، فهمتي؟ لا، الناس كتدخل فلوس غليظة وانت كتبيع نهارك، كتمشي تبيع نهارك ديال تقول لهم شحال نهارك ساوي، هاك يلا سير. So انا خيرك ما بين الحرية وخبزه، كل غياخذ خبزه يقول لي سد ديك القرية وخلينا في الحبس، فهمتيني؟ So هادشي حبس فكري، الا فكرتي غتلقى حل لراسك، غتلقى تخريجه. So فكر تصبح غني يا صديقي باش تخرج من هاد الفيلم كامل، داكشي كامل اللي غيزيد خسران خسران ما عندك ما دير به. بقى مع راسك وتثيق في راسك وعطي راسك واحد l'énergie باش تنوض وباش تكابر، باش دير واحد الحاجة في هاد l'âge اللي انت باقي فيه صغير وباقي فيك ما تعطي وما دير، فهمتي ال plan؟ ومستقبلك ودا كما قلنا راه داكشي خرافي، فهمتي ال plan؟ راه 12 ديال الليل مستقبل، هذا كي بحيث باغي يعيش، باغي يخدم، باغي يزيد بزاف. ما راه ساعتنا قريبه كنا لها، الله زعما الله يعطينا شي موتة من السور. هذا هو ال plan. So ساعة سعيدة وتحية لكم، peace يا man.